زائد امام سر. وغادي من بعد يجوا الترقامات يجوا يسوقوا لنا باش تكبر ان شاء الله تولي شجرة تعطينا فوائد تاعها. احسنتي. واش من متوسطه قريتي؟ متوسطه مجاجي عبد القادر. مجاجي عبد القادر، احسنتي، بارك الله فيك. لا تهضرتي؟ لا هضرتي. مازال. سي قادة؟ نعم. اش راكم ديروا دروك؟ ياه. اش راك دير؟ خويا رانا نغرسو، انا نشجرو، انا والبنية. البنية راها غرست قالت تاع اختها، راها غرستها وهذه تاعها. واه قلت لها واه سمعت هي غرست على اختها وعلى روحها. هيا مليح. بارك الله فيك. أستاذة. ها قولي لهم كلمات ولا. واحد ال travelling. العالمي شهادة الشجرة. نحن وتلاميذنا أبنائنا الأعزاء نحيي هذا اليوم بغرس أشجار من أنواع ومن أصناف مختلفة، ونحن نقوم بهذه العملية بكل سرور وفخر، كما يسرنا لقاء أيضا تلاميذ متوسطات أخرى، ونحن نقوم بهذه العملية وهي عملية التشجير التي هي عملية مهمة جدا، حيث تمكن التلاميذ من معرفة أنواع الأشجار وكيفية غرس هذه الأشجار والحفاظ خاصة على بيئتنا. وشكرا. بارك الله فيك. من جبالنا طلع صوت الاستقلال. الابيات الاولين، يقول لك: اتاك الربيع الطلق يختال ضاحكا من الحسن حتى كاد ان يتكلم، وقد نبه النيروز في غسق الدجى اوائل ورد كن بالامس لوما، يفتقها برد الندى كأنما يبث حديثا كان من قبل مكتما. Traduction، ترجمة يعني. أتاك الربيع الطلق، يعني جاي فرحان، يعني هما عندهم مارس يسموه النيروز، مارس في ال calendrier تاعهم، janvier février، هما عندهم النيروز، خاطر هذا فرسي هذا الشاعر في العصر العباسي. وقد نبه النيروز في غسق الدجى في الليل، يعني في الظلمات، أوائل ورد كنا بالأمس نواما، كانوا نايمين نوضهم. يفتقها برد الندى، يفتقها يعني البرد نتاع الندى، ندى في الصباح، la rosée بالفرنسي يقولوا la rosée، هذيك يفتقها، يفتقها كأنما يبث حديثا، كأنها راه تهدر، كان من قبل مكتمة، يعني ساكت. بركة بركة. Viva!